كيف تسافر في الدرجة الأولى دون أن تدفع تكاليفها؟ أي مسافر قد يرغب في السفر برحلات الطيران في الدرجة الأولى، وذلك للحصول على الراحة ومقابلة الشخصية الراقية من الناس، ولكن هذه الدرجة تكاليفها عالية، قد لا يستطيع البعض توفير تلك التكاليف. وفي هذا الفيديو سنستعرض عليكم كيف تسافر في الدرجة الأولى دون أن تكبد تكاليفها. لا تحجز تذكرتك عن طريق وسيطة. شركات الطيران تفضل أن يتم حجز البطاقات عن طريقها مباشرة بدلا من حجزها عن طريق وسيط كالمكاتب، وذلك حتى لا تخسر نسبة من سعر التذاكر للوسيط. وإذا قمت بحجز التذكرة عن طريق الشركة نفسها قد يتم معاملتك من قبل بعض شركات الطيران كما لو كنت في الدرجة الأولى تقديرا لك. فحص رسائل البريد الإلكتروني الخاص بك. عليك دائما أن تقوم بفحص رسائل بريدك الإلكتروني، لأن شركة الطيران عادة ما ترسل الخصومات للأشخاص الذين قاموا بحجز تذاكر سفرهم من شركة الطيران مباشرة. تعامل مع شركة طيران واحدة. التعامل مع شركة طيران واحدة هي من الأمور التي تساعدك على أن تحصل على تذكرة ترقية للدرجة الأولى. المظهر. في حال كان هناك مقاعد شاغرة في الدرجة الأولى، فمظهرك ولباسك عامل جيد لجعل شركة الطيران تأخذ انطباعا حسنا عليك، وحسب هذا المظهر قد تختلف معاملتك وربما يتم نقلك للدرجة الأولى. الموافقة لتأجيل رحلتك. الموافقة لتأجيل رحلتك في حالة الازدحام. غالبا ما يرفض المسافرون تأجيل رحلاتهم بسبب ازدحام المسافرين، وذلك عند موافقتك على تأجيل رحلتك تزيد من فرصة حصولك على الدرجة الأولى في السفر، على الرغم من أن شركة الطيران سوف تعوضك بتكاليف تذاكر الطيران في المستقبل. سافر في يوم ميلادك. عندما تسافر في يوم ميلادك بعض شركات الطيران تقدم لك امتيازات عن باقي المسافرين، مثل تقديم المشروبات المجانية لك وحجز مقاعد أكبر، وكذلك تزيد من فرصة وضعك في لائحة الدرجة الأولى. سافر عن طريق بطاقات ائتمان شركات السفر. هناك بطاقات ائتمان متخصصة لشركات السفر، وعند استعمال هذه البطاقات في رحلات السفر أو حجز فندقك ستحصل على نقاط يمكنك من خلالها استبدالها برحلات مجانية في الدرجة من هذه الشركات. السفر في أوقات بعيدة عن المواسم. في أوقات المواسم عادة ما تكون المطارات مزدحمة بالمسافرين، وتكون مقاعد الدرجة الأولى ممتلئة. على عكس ذلك يحصل في أوقات غير المواسم، فإن المطارات والطائرات تكون غير ممتلئة أو مزدحمة، وهذا ما يزيد فرصة حصولك على مقاعد الدرجة الأولى دون تكبد تكاليف مرتفعة. ذهابك إلى المطار في وقت مبكر أو وقت متأخر. عندما تذهب إلى المطار في أوقات مبكرة أو أوقات متأخرة فإن المطار يكون غير مكتظ أو مزدحم بالناس، وهذا يسهل عليك طلب مقاعد الدرجة الأولى في الطائرات. طبعا أصدقائي، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بلايك وشير، والسلام عليكم. إذا أردت أن تزيد رصيدك المعرفي كل يوم، وإذا أردت المعرفة، المتعة، التعلم، اشترك في قناتنا عقلك قوتك لتنشط عقلك بالمعرفة.